اوقات انت كجراح عيون تبقى اخر همك هو العين. كان دايما بيعلمونا ان انت دورك الاول توصيف اللايف، انك تحافظ على الحياه، بعد كده توصيف فيجن، تحافظ على النظر. حلقه النهارده كان فيها مجموعه كبيره من التحديات. طفل جاي يكشف عنده 45 يوم، قضى منهم حوالي 23 يوم في الحضانه، يعني نص عمره قضاه في الحضانه. كان مولود وزنه حوالي كيلو ونص، يعني تقريبا نص وزن الجنين الكامل. قعد في الحضانه 23 يوم عشان كان عنده مشاكل في الجهاز التنفسي. المفروض ان هو الطفل بعد ما بيطلع من الحضانه اتطلب منه فحص قاع عين، وكان مطلوب منه حاجات تانية، فعلى بال ما جالنا كان عنده 45 يوم. واحنا بنكشف عليه لقينا عنده حاجه اسمها اعتلال شبكي بسبب زياده الاكسجين اللي بتحصل اثناء وجود الطفل في الحضانه، ودي حاجه يعني ممكن تحصل لناس كتير. كل ما نكشفها بدري يبقى علاجها اسهل. للاسف لقينا ان عنده عين كانت في مرحله متقدمه خالص وهتحتاج عمليه، وكان في عين تانية في مرحله لسه في الاول، دي عملنا لها حقن وامورها ان شاء الله كويسه. طبعا لما شرحنا للاب الموضوع ده والام وكده طبعا كان في توتر وانزعاج، بس هم قالوا ان احنا هناخد الفرصه للاخر. فهمناهم ان فرصه الطفل ضعيفه في العين دي وكده، وان احنا يعني ما عندناش امل غير ان احنا نعمل العمليه وتوفيق ربنا ان شاء الله يبقى معانا. هم وافقوا خلاص وقررنا نعمل العمليه. طبعا كان عندنا كذا تحديات، حاجات قبل العمليه والعمليه نفسها وما بعد العمليه. انت عشان تنيم طفل عنده 45 يوم بيحتاج تخدير معين، اجهزه تخدير معينه، منظار حنجري معين، كل حاجه بتبقى مختلفه شويه. عشان احنا يعني الحمد لله توفقنا وقدرنا نتفق مع دكتور تخدير معين وجاله مخصوص وكان هيعمل له ان هو يقدر يخدره يعني ويعمل له العمليه ونعمل له العمليه. كان تاني حاجه طلب عند دكتور التخدير ان انا لازم الطفل ده لما يطلع لازم يخلص العمليه يخرج يروح في حضانه لمده 24 ساعه تحت الملاحظه. طبعا معروف ان مراكز العيون ما بتبقاش مجهزه في حضانات. كان عندنا تحدي تاني، الطفل ده لو عملنا له العمليه طب لما يفوق هيروح ازاي؟ فكان لازم ندور على مكان يكون فيه عنده عربيه اسعاف يجي معاها دكتور اطفال بحضانه ياخد الطفل من المركز عندنا، وبعد كده يطلع على المستشفى ويفضل الطفل في الحضانه تحت الملاحظه لمده 24 ساعه. وبالفعل قدرنا يعني نتفاهم مع مستشفى معينه الحمد لله جت لنا، وكان لازم ننسق المواعيد بحيث ان هو لازم يجي في نفس الوقت اللي احنا هنعمل فيه العمليه بالظبط، مجرد ما نخلص العمليه يكون هو موجود. لدرجه ان احنا اضطرينا نعمل العمليه حوالي الساعه 12 او 12 ونص بالليل. جينا بقى للتحدي نفسه، العمليه نفسها. طبعا حضرتك عايزين نتخيل ان طفل وزنه 2 كيلو ونص عنده 45 يوم، حجم عينه هتبقى قد ايه؟ طبعا حجم عينه تقريبا ما يوازي نص الطبيعي. كان عندنا مشكله كبيره ان الاجهزه كلها او الالات اللي احنا بنشتغل بيها مش مصممه للحجم ده. طبعا ده كان مدينا صعوبه شويه في العمليه، بس سبحان الله وبتوفيق من ربنا والحمد لله الموضوع طلع اسهل مما كنا مخططين له. الموضوع مشي بسلاسه والعمليه تقريبا خدت لها حوالي ساعه، والطفل اموره كويسه جدا وهو دلوقتي الحمد لله احسن واحسن. يعني احنا بنستفيد من الموضوع ده بايه؟ ان احنا اولا لو احنا في طفل دخل الحضانه محتاجين ان انت لازم اول ما يخرج من الحضانه تعمل له فحص قاع عين عشان لو في حاجه نقدر نكتشفها بدري. تاني حاجه عايزين نقول ما تفقدش الامل ابدا، دايما ما لو في حتى امل ولا 1% ولو في بصيص من الامل بسيط ادي للمريض فرصته، خصوصا ان يكون لسه طفل ولسه هيكبر. فدعواتكم بقى ان شاء الله ان هو يعني ربنا يتم شفاعه على خير. السلام عليكم، انا اسمي حبيب عيسى سعيد من اسوان. عندي ابني اسمه اوليفر، اتولد في الاسبوع ال 34، كان عنده مشكله ضيق تنفس، دخل حضانه لمده 33 يوم. طلع من الحضانه كانت عنده مشكله في النظر، اكتشفنا عملنا له فحص في اسوان عند دكتوره، اكتشفنا ان هو عنده انفصال في الشبكيه من الدرجه الرابعه. توجهنا على القاهره، رحنا مركز في الهرم، عملنا فحص مره تانية عند دكتور قال لنا نفس المشكله، ان هو عنده انفصال في الشبكيه من الدرجه الرابعه. طبعا كان الموضوع موتر جدا بالنسبه لنا، فخفنا جدا وإلينا ومش عارفين نعمل ايه. فعن طريق دكتور معرفه تواصلت معاه، وصلني بالدكتور احمد ربيع. دكتور احمد ربيع مشكورا اتفضل كلمني شخصيا، وتواصلت معاه وقال لي اتفضل شرفنا في المركز. فجيت للدكتور احمد ربيع، فحص لابني، واكتشفنا بعد الفحص اللي هو فحصه لي ان عنده العين اليمين فيها مشكله كبيره، كان فيها مشكله كسور في الجسم الزجاجي وبعض نزيف وانفصال في الشبكيه من الدرجه الرابعه. والعين الشمال كان فيها انفصال من الدرجه الثالثه. عملنا عمليه للعين الشمال الاول، بعد كده رجعنا عملنا عمليه للعين اليمين، والحمد لله العمليه ناجحه. وانا بشكر الدكتور احمد ربيع، فعلا يعني عمل معايا فوق الواجب وزياده. يعني انا عايز اقول لكم اني انا فعلا كنت في حاله يعني فقد الامل تماما، بس مع الدكتور احمد ربيع يعني رجع لي حياتي تاني مع اللي شفته مع ابني، والالم والعذاب النفسي والضغط اللي انا كنت فيه. هو باسلوبه وتعامله معايا ومع الطاقم اللي معاه يعني خلاني زي ما اكون كده كنت على شفا حفره غريق وهو انقذني. فانا بشكره جدا وبتمنى له كل التوفيق والنجاح، وربنا يقف معاه دايما ويزيده، وبشكره مرة تانية.